السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش تصلوا على حبيبنا المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا خياتي، اليوم راح نوري لكم القضيان اللي شريته لشهر رمضان المعظم، ان شاء الله نصوموه بالصحة والهنا. شوفوا خياتي، انا هذا القضيان شريته من supérette البركة، وزدت قضيت شوية من واحد supérette في بودواو. دوكا راح نوري لكم واش قضيت كامل. كاين اللي راح نمد لكم الاسعار تاعهم، وكاين راح نوري لكم واش قضيت. وهكذاك ما كملتش كامل القضية نتاعي، ما شريتش الفرينة، ما شريتش السكر، شغل هذا واش هذاك النهار واش قضيت. اول حاجة شريت مانغارين هكذا، شريت هذه فلوريال، انا نحب فلوريال ما نقدرش نبدلها. شريت 3 باكيات تاع الكارط، وزدت باطا تاع فلوريال، هذيك تاع الباطا ال goût تاعها هايل. شريت بيدون زيت تاع عافية، شريت 2 باكيات تاع الطعام. انا مولا بيتي ياكل الطعام في السحور مع الزبيب مع ولادي، انا ما يشربوش الحليب، ياكلوا الطعام. même ولا قعدت الماكلة تاع الفطور كي تكون قاعدة ياكلوها. شريت les épices، شريت sachet تاع الكمون، شريت تاع الثوم، paquet تاع الثوم، شريت هذه باطا تاع جامبو، شريت هذا الفرماج تاع بودواو. هادو البنات روعه، ال goût تاعو تحفة. شريت fromage rouge، هادو ما الفرامج شريتهم في واحد اللي يبيعوا هكذا، هادو ما الفرماج وكاعيتيك يبيع غير هكذا. شريت 3 تاع fromage rouge، وشريت كاشير البلاط، وشريت قوده، شريت خميره. راكو تعرفوا في رمضان واحد يدير المطلوع لازم خميره، نديرو الخبز تاع الكوشة. شريت هذه la crème fraîche، هذه كانت خياتي هايلة، ال goût تاعها بنين. وشريت fromage gouda. كما قلت لكم هادو هما كاع الفرامج شريتهم تاع مجبنه تاع بودواو. خياتي هادو يبيعوا روعه، كيما هذا الفرماج كيما قلت لكم مع الاول، الفرماج هذا تاع بودواو تحفة. شريت 2 بايط، وزدت شريت باطا صغيرة. كانيت هادوما الفرامج يجو هكذا كي شغل des pots هكذا. كانت هدايا خياتي ال goût تاعو كانت تحفة. هادوما كاع الفرامج اللي قلت لكم عليهم غير شروهم، هادو تلقاوهم في بودواو. وشريت 2 بايط تاع ال thon تاع الزيت، باش هكداك ولا درنا البوراك ولا نديرو به ولا نشبحوه به في الشلاضه. المهم كي لحق رمضان ونشوفو واش نديرو. شريت 2 باكيات تاع قهوة، شريت هذا الكاطو باش ندير به التحليات، شريت 2 باكيات منهم. شريت الخل، شريت بلاره تاع الحميصه، وشريت 2 بايط تاع طوماطيش. انا نحب الزهرة من الازدهار ما شوية، انا نحب هادية même كي ديري بها ما تجيش الماكلة قارصه. وشريت هذا باطا تاع الفرماج، شريت هذا الخل. شتو خياتي، ني درته لكم المرة اللي فاتت فيديو بهذيك الخلطة السحريه تاع بلوخر بهذا الخل. هذا الخل قلت لكم خياتي هايل، même تمسحوا به هكذا ال potager ولا اي حاجة تعقموا به روعه. شريت باطا تاع مايونيز، شريت السمن، شريت الشامبينيون و الاخر ال maïs. هادوما باش نديرو بهم ال maïs، نديرو بهم شلاضه ولا اي حاجة. شريت 2 بايط هادوما، شريت زيتون الكحل، هادو لقيتهم في بركة هايلين هادوما. ما حبيتش انا نشري بيادن كبار، انا اصلا. ما ياكلوليش بزاف الزيتون الاخضر، الزيتون الكحل باش نديروه للشلاضه ولا نديرو به كش حاجة، والزيتون الاخضر هدايا كي نديرو طاجين زيتون ولا اي حاجة. شريت هذا الخبز البسكوت، انا نحب ناكلو هدايا من مع صباح خياتي، ديروه مع الزبدة روعه. شريت هاد كريمة البندق تاع المرجان خياتي تحفة، même chocolat تاعها الاخر تاع الطلي روعه. شريت الياغورت للدراري وليا شريت هادو تاع الريجيم. شريت ال flan نواره، انا راجلي يموت على ال flan تاع ال chocolat، même نقولوا باللي جيب لي نوع واحد اخر، ولادي يحبوا تاع la fraise ولا تاع vanille، هو لا يجيب لي هذه تاع الشيكولا. حتى من بعد نقول له باللي واش تحب تاكل لازم تشريه. شريت العينة. شوفوا خياتي، مع الاول انا شريت هذه ومن بعد ما عجبتنيش، ومن بعد لقيت هذه اللي تباع بالميزان راهي 47,000. شتو خياتي الحالة هي غالية بزاف، ربي يعين ان شاء الله وربي يصلح الحال. وهذا الزبيب شريت او 53,000 normalement. شريت ال papier هذا زعما فيه 4 ويزيدوا لك زوج gratuit. راكو تعرفوا في رمضان انا نستعملوه بزاف كي ديري البوراك باش هكداك يشرب الزيت. شريت هذا ال rouleau تاع papier film، وزدت شريت الومنيوم. شوفوا موالف نشري هذه الماركة تاع السلطان، mais كيما لقيتش عاود بدلت هذا النوع، على خاطرش هذاك الاخر شوية رخيص على هذه الماركة، الواحد يتبع شوية رخا. ومن بعد شريت هادوما تاع مواد التنظيف، شريت صابون تاع الماشينه، شريت هذا سيدهم صابون حجره، هذا مليح كاين الحوايج. شريت ال produit تاع الفورنو، شريت سانيبون. شغل خياتي انا ما نتبعش ماركة واحدة، كل خطره واش نشري، المهم واحد يسيي حاجة اللي مليحة يدير بها. شريت قرعه جافيل، شريت هذاك حاشاكم تاع sanitaire، وشريت les lavettes، les sacs poubelle، وشريت هادو ساشيات تاع congélation، هادو 20,000 3. شريت هادو مساجيات، شريت les gobelets باش ندير فيه jus تاع القارص، وشريت النشاف. هادو ما كاع يتيكس قاموا لي 1.5 مليون. شتو خياتي، هادو هما المشتريات حبيباتي. كما قلت لكم كاين حاجات اللي مازال ما شريتهمش. المهم انا نهار رحت البركة، وهداك النهار اللي نهار رحت له لقيت واحد الغاشي كارثة. قلت انا بالي انا هي الاخرانية اللي مازال ما قضيتش، من نهار رحت بالسيف. وتعرفوا الرجال كي نروحوا معاهم يقضيو، كي يلقاو الغاشي يزربوك. صافي تشريت غير l'essentiel. حبيباتي ما تنسونيش في les j'aime، على بالكم les j'aime هما اللي يرفعوا الفيديو، وبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم وحبابكم هكذاك باش تعمل الفائدة، باش يلحق هكذاك اكبر عدد ممكن. واللي ماشي مابوني abonner فضلا وليس امر. شوفوا خياتي، زدت جبت لكم، زدت شريت هادو من الفواكه المجففه. شوفوا هذه البطابك راهي ب50,000، هادو باش نديرو بهم اللحم الحلو. وزدت شريت الاخر اللوز، هذا راهو 73,000. شوفوا شحال غاليين هادوما باقي يسقموا لك بشحال. وشريت الكيوي، وشريت هادوما تاع les cerises، هذا 50,000. شفتوا حبيباتي غير هادو بك شوية هام يسقموا لك، هذا 33,000. شفتوا خياتي، شوفوا خياتي. وفي دوكا راح نزيد، راح نوري لكم التوابل اللي شريتهم. على بالكم واحد التوابل روعه. شفتوهم في المواقع التواصل الاجتماعي. هادو التوابل تاع مغنيه تاع ابو مطحنه ابو عصام. على بالكم خياتي تحفة، فيهم بزاف. انا شريت هادوما كما قلت لكم توابل خاصة. شوفوا كاين تاع الفريك، تاع الشوربة، تاع الحريره، تاع الطاجين، تاع الزيتون، تاع الدجاج، تاع الشاورما، تاع اللحم، تاع السمك، تاع كلش. شوفوا خياتي، شوفي sachet اللي تحليها عندها واحد الريحة روعه تحفة. شوفوا خياتي غير شروهم، مانيش ندير لهم la pub، انا كي عجبوني اللي قلت لكم عليهم باش هكذاك في رمضان طيبوا بيهم وتخرج لكم الماكلة تشهي. حبيباتي ولا عجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonnez وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم وحبابكم باش تعم الفائدة. ما نخليكم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.